وشنو زعما راح نقول لكم ساسا فيندا في خمس كلمات؟ Impossible. ساسا فيندا حسام، كاين منا شيماء، كاين كذلك قاده، كاين ماغي، كاين اميره، كاين عبد السلام، كاين اكرم، وكاين شاهيناز، كاين ثاني جليل، كاين ثاني منذر، كاين سبع سبع سبع، parce que الله يبارك يدي بلاص بزاف. كاين ثاني زوج شيوخه غادي تلقاوهم وتعرفوهم شكون هما. هذه هي ساسا فيندا. بصح non، كاش منها parce que بزاف حساب. خمس كلمات: العائله، l'actualité، غادي نكونوا sérieux، غادي نقطعوا وغادي ندخلوا لكم الفرحة للدار. Rendez-vous كل عشية على التلفزيون الجزائري، 10:30 تاع الليل في Canal Algérie و12 تاع الليل في السادسه. La famille، ساسا فيندا الحار.